40 يوما مسجى على الأرض يأتون أهله وأخوانه. لكن ذلك اليوم جاء الإمام الحسين عليه السلام، دخل على الإمام الحسن، رأى الإمام الحسن بهذه الحالة، بكى بكاء عاليا وويلا أخي لعلك أن تريد أن تفارقنا يا نور عيني. وإذا بالباب تطرق، راح قلبك بعد أكثر، وإذا بالباب تطرق تعرف هذه الأخت، هذه الأخوات لما تأتي لأخيها ماذا تصنع؟ يقول الإمام الحسن ينظر إلى الإمام الحسن وإذا بيقول أخي حسين شيل الطشت عني يا بليش، يقول له شيل الطشت عني، شيل الطشت عني يا حسين، شيل الطشت عني. خوانتك يا ابو السجاد جني ويرداني شبعان شاف مني، خويا يردان يا شبعان شاف مني. قام الإمام الحسين عليه السلام لكي يفتح الباب. من الطارق؟ اسمع شو تقول. وإذا بالنداء خلف الباب تقول لنا الجاية تعاب لخي، خويا أنا الجاية تعاب لخي يا خويا حسين خاف يزول في. فتح الباب الحسين وإذا بزينب رمت بنفسها على الحسن عليه السلام، تقول له خويا وين يلقاه، وين يلقاه الضياع خايا، وين يلقاه خويا ما فاد شي وياه يا كثير الدمع ما فاد شي وياه خويا، ونمشي وياه ونمشي وياه أنا نحمل يا خويا ونمشي وياه. تقول له خويا ما يبينون ما يبينون واهلي المحنة ما يبينون عمو ما يعيدون وما يعيدون ويانا يا عم ما يعيدون يا ابويا وما يقعدون وما يقعدون انا بديارهم ما اظن يقعدون يا عم. زينب بعد شهادة الحسن صفقت بأيديها تنظر للحسين عليه السلام، وإذا بالحسين ماذا يصنع؟ يقول حن حسين ويل صفق بأيده وصفق بأيده ونونات الانفارج عضيد بويا ونونات الانفارج عضيد. يقل العمر بعدك ما اريد يا اخوي، خويا ما اريد يا خويا اليوم عدوانك معيدين يا ابن امي. الاخ يكسر الظهر، زينب ماذا صنعت ماذا فعلت؟ شافت اخوة الامام الحسن بهذه الحالة تقول له خويا من
والله تدرون بي هاشمي. مرت أيام على زينب ومرت الساعات وإذا بها بكربلاء. مرة تنظر للحسين، مرة تنظر للعباس. زينب ايش قالت؟ تقول له اخويا يا محلم القاه، واسألك الدعاء. خويا يا محلم القاه، يا محلم القاه، يا محلى الاخو، يا محلم خويا ترد روح من طبل البيت والقاه. خويا ترد روح من طبل البيت والقاه يا ابن. نقول له خويا موجب مجانا، موجب مجانا، تنوع على الاخو موجب مجانا. خويا ولا عودان، لا عودان، وعلى الفرق الاخو ما عودان يا اخو. خويا لا عدان، لا عدان، ما يخلف وقد لا عدان يا ابن. خويا لا عدان، انا يا محلى حنانه، يا محلى الاخو، يا محلى حنانه يا ابو فضل. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إنا لله